نحن هنا نتحدث عن حديث الكساء الذي تناقله جميع المسلمين من السنة والشيعة بأنه مختص في محمد وعلي وفاطمة والحسن والحسين. وليؤكد رسول الله صلى الله عليه وآله اختصاص هذه اللفظة فيهم، فقد روى أكثر من حديث بذات اللفظ، منه: تركت فيكم الثقلين كتاب الله وعترتي أهل بيتي ما إن تمسكتم بهما لن تضلوا من بعدي أبدا. فأهل البيت قرنوا بالقرآن الكريم، والقرآن معصوم، وكذلك أهل البيت يتسمون بالعصمة، لذلك خلفهما رسول الله صلى الله عليه وآله في أمته وأوجب اتباعهما، واستخدم لفظة أهل البيت مرة أخرى في قوله تعالى كما جاء عن ابن عباس: صعد رسول الله صلى الله عليه وآله المنبر فخطب واجتمع الناس إليه فقال: أيها الناس إنكم مجموعون ومساءلون عن الثقلين، فانظروا كيف تخلفوني فيهما، إنهم أهل بيتي، فمن آذاهم آذاني، ومن ظلمهم ظلمني، ومن أذلهم أذلني، ومن أعزهم أعزني، ومن أكرمهم أكرمني، ومن نصرهم نصرني، ومن خذلهم خذلني. وكذلك قال رسول الله صلى الله عليه وآله: ما تقدم على الله أمة يوم القيامة أكرم عليه من أمتي، أو ما تقدم على الله تعالى أمة يوم القيامة أكرم عليه من أمتي، ولا أهل بيت من أهل بيتي، ألا فاتقوا الله فيهم. وعنه صلى الله عليه وآله: من أراد التوسل إلي وأن تكون له عندي يد أشفع له بها يوم القيامة فليصل أهل بيتي ويدخل السرور عليهم. فلا مكان لنكران اختصاص أهل البيت بأهل بيت النبي صلى الله عليه وآله الذين حددهم بنفسه أنهم ينحصرون في علي وفاطمة والحسن والحسين وأبنائهم المعصومين من أئمة الهدى عليهم السلام.